L'équipe، السلام عليكم خاوتنا وين ما كنتو، معكم ديدين كلاش، نموتو عليكم العزاز les fans ديالنا. الهاشتاغ راكم عاجبيننا بالهاشتاغ. خاوتي استناونا بقوة في رمضان في la série احوال الناس تاع خونا سيتي 16 rôle principal مع خويا. كان لي الشرف باش نخدم مع خونا سيتي 16 la chanson هكذا يا ليام تاع خونا محميلانو اللي كان هو في ال générique، راهي disponible في la chaîne officielle تاع رضا سيتي 16. Max de partage، استناونا بقوة، مازال غير جديد، غير الانتاج والانتاجية والسلاحة وبالوكانو راك تعرف. نموتوا عليكم وين ما كنتو خاوتي. اللي عنده سؤال يطرحوه لنا هنا دوكا، قلنا واش كاين واش ما كاش باش نهضروا شوية ونديروا بزاف. شريكي ال clash اللي يجي مخدوم يجي باين، mais ال clash اللي يدخل لك في الاهل والاقارب ماشي، ما كاش clash تكون مخدوم وتكون فيه الاهل والاقارب. الاهل والاقارب ما عندهمش كاع علاقة بال domaine هذا، راك شايف. انا كلاشيتو هو كيما راهو، ما جبت له لا امه لا اخته لا الزوجة ديالو لا والو. هو كي كلاشاني كي ما قدرش هضر عفايس، هضر على تليقتي، هضر على كذا، هضر على بزاف امور اللي normalement ما يهضرش عليهم. وهذه هي اخويا، هذيك هي القفله تاع off. يا قلت لكم كاين قفله تاع off، هذيك هي القفله تاع off، وكاين بزاف قفالي واحد اخرين. الا حبيت شانتي الخيوط يعاود ينوض، كاين قفله شابه. وحنا عندنا اللي عزاز علينا، شايف. تحية كبيرة للسطاد الكبير، ناس الملعب الكبار خويا العزيز. يا شريكي ما عندك 30 rappeur شريك، انا معايا l'Afrique، هادي هي. لا عندك 30 rappeur راح يتحاماو معاك شريك، انا عندي l'Afrique. وحنا باينة هادي، ربي سبحانه ومعنا ربي bien sûr خو، هادي هي. تحية كبيرة وكاع خاوتنا 40 ولاية، ناس الغربة، ربي يطلق سراح جميع مسجون في هاد العواشر تاع رمضان، ربي يكون معاهم ان شاء الله. واستناونا بقوة ان شاء الله البوم اتلانتيس خاوتي. ما ال clash تكتب في ساعة شريكي، وعلى جال الوقت برك تاع باك جيت نحطو audio بعد رقدت، كي نط بانت لي ندير فيديو، درت له كليب حطيته. هذا freestyle خفيف. جديد كاين حبيبي ان شاء الله، قلت لك جديد في رمضان ان شاء الله خويا. La série احوال الناس، كونوا معنا بقوة. و TCO Production، القلب القلب TCO القلب، dédicace لخاوتنا زنقاوي، نموتوا عليكم. وحنا ما نجروش على الناس باش نديروا اسم. خاوتنا سناونا بقوة في اي لحظة، وسناونا في رمضان. قلت لكم الكليب تاع خونا محميلانو هكذا يا ليام راه disponible في la chaîne officielle تاع خونا رضا سيتي 16. كان لي الشرف باش نكون rôle principal في هذيك la série. نموتوا عليكم خاوتي، تهلاو بزاف في روحكم، ومازال كاين جديد هكذا. نموتوا عليكم، سناونا في اي لحظة، في اي لحظة. السلام عليكم.